شو بدك؟ شو بدك؟ بدي اياكي، بدي نحكي. ما في شي نحكي، please كريم. انت اللي please كارول، ما بسمعك الا بتقولي لي please please. ليه عم تتصرفي معي بهيدي الطريقة؟ أنا بشو أذيتك؟ بكل شي. أنا؟ أكيد مغلطة بيني وبين فادي. أنت أنا شو؟ خربطت لي حياتي كلها، خليتني صير ما تكفي. خلينا نقعد شوي ونحكي. تعالي. شو جابك على حياتي؟ كنت راضية وساكتة ومتحملة. هلا انت هيدي بتسميها حياة؟ لا انت كنت عايشة كارول، كنت عم تموت شوي شوي. بعرف ما كنت فرقانة معي، كنت قبلانة وعم بلش اتعود على كل شي لحد ما جيت انت وقلبت لي حياتي فوقاني تحتاني وما عاد اعرف حالي شو بدي. وبعدك لهلا ما بتعرفي حالك شو بدك؟ هلا ضيعة اكثر من قبل. خليتني غير كل مبادئي. ما بحياتي فكرت انه معقول حب شخص غير جوزي. خليتني اعمل بفادي مثل ما هو عمل فيي، والسبب يلي كرماله تركته. كارول انت ما عملت شي غلط، نحن ما عملنا شي غلط. كل اللي عملناه غلط. لا، الحب منه غلط. فادي بطل يحبك من زمان، وانت كمان بطلت تحبيه، حتى من قبل ما يصاحب صاحبة الصورة. تتذكر قد ايه كنت تتخانق انت وياه؟ بس قد ما كان بضل جوزي. على الورق، بس على الورق. ليه ما بدك تفهمي؟ الحب هو يلي عم نحسه انا وياك. انا بحبك. please كريم ما بقى تقولها. بلا بدي اقولها، بدي اقولها وماني مستحي. انا بحبك وانت كمان بتحبيني، ليه ما بدك تعترفي؟ حتى لو اعترفت ما في شي رح يتغير. بلا، كل شي بيتغير. بتطلب الطلاق من فادي. ما رح يقبل. غصبا عنه بيقبل. نحن كلنا بنساعدك وبنحط محامي. كارول انت ما بدك منه شيء، بتتنازلي له وانا بدفع اتعاب المحامي. هلا هي القصة بتاخد شوية وقت، بس بالاخر بنجبره انه يطلق. صعبة كريم، كتير صعبة. ما في شيء صعب وحياتك، ما في شيء صعب. طيب إذا ما قبل، إذا ما زبطت؟ كل شيء بيزبط، أنت بس قولي إيه. okay، أصلاً ما بقى في أرجع له، خاصة بعد يلي صار. وحياتك ما رح ترجعي له، بوعدك. لا كريم please ما شاء الله.